والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد وأكثروا فيها الفساد وصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمان وأما إذا ما ابتلاه فقدر رزقه فيقول ربي أهان كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وعنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فذكر فيعذب عذابه وهد ولا يعفك وثاقه وهد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إن إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله